منذ أيام أرسطو، منذ حوالي 300 سنة قبل الميلاد وإلى يومنا هذا، والبشرية ببسطائها وعلمائها تحاول أن تفهم لماذا لا يساعدنا الله. ألا يكون إلها شريرا ذلك الذي يعلم كل شيء ويقدر على كل شيء، ذلك الذي يملك الحقيقة ويرى هذا العذاب الأليم الذي يطالنا ولا يفعل شيء؟ أي كون وأي إله هذا؟ هكذا صرخ الفيلسوف نيتشه يوما ما. أما الكاتب والصحفي الكندي تشارلز تمبلتون الذي أصيب بالزهايمر ومات بسببه، فادعى أن وجود الزهايمر هو دليل مقنع على عدم وجود الله، وقال في كتابه الشهير Farewell to God وداعا إلى الإله: الزهايمر لا يمكن أن يوجد لو كان هنالك إله، فجعل بذلك وجود الشر منافي لوجود الله. فهل هذا صحيح؟ كيف نوفق نحن المؤمنون بالله بين وجود الشر ووجوده سبحانه وتعالى؟ كيف نحل معضلة الشر التي لم ينجو عصر من براثنها؟ تعالوا نجيب على هذه الأسئلة ونحل هذه المعضلة. أولا، الاعتراض على وجود الله بقضية الشر مبني على سوء تصور لمعنى الكمال الإلهي، فالمعترض يعتبر أن الشر منافي لكمال صفة الرحمة، وهذا تصور خاطئ. فالله ليس رحيما فقط، الله حكيم وعادل وغفور وقهار وملك ومتصف بالجلال والجبروت معا، وكل هذه الصفات لها مقتضيات وآثار. فإن مثل من يعترض على الوجود الإلهي بمشكلة الشر كمن يتصور أن الأبوة ليست سوى الحب والرحمة فقط، فلما رأى الآباء يفعلون بعض الأمور الشديدة المؤلمة أنكر الأبوة بالجملة بحجة أنها منافية للحب والرحمة. ثانيا، هنالك تلازم بين رحمة الله وحكمته البالغة، والإنسان لا يستطيع بقصوره وقصور إمكانياته وقصور الأدوات التي يستخدمها في الحكم على الأشياء وبناء النتائج وقصور وضحالة معرفته بالله، لا يستطيع الإحاطة بحكمة الله والحكم عليها بالسوء أو الصلاح. ولا يشترط أن يبين الله سبحانه وتعالى الحكمة في أفعاله للناس، إنما يكفي الاعتقاد بذلك. والعقلاء يسلمون بأن الطبيب الماهر الصادق قد يفعل أمورا لا يعلمون لها حكمة وفائدة ولا يقدحون في علمه وحكمته رغم ذلك. ثالثا، المعترض باعتراضه هذا بنى تصورا محددا للوجود ذاته، فهو لا يعترض على موطن الشر فقط، بل على طبيعة الخلق كله وقوانين الحياة جميعها. فهو بذلك كأنه يريد أن تكف الأنهار عن كل تغريق وتخريب وأذى، ويريد أن تكف الشمس والنار عن الإحراق. فهو كمثل رجل دخل إلى مستشفى جميل البنيان متكامل الأجزاء والأدوات والمستلزمات فأعجبه، ولكن حين دخل غرفة العمليات ورأى أدوات القطع والبتر قدح في كمال المشفى بحجة أن فيه ما يؤدي إلى الألم والشر. رابعا، إنا إذا تأملنا في الوجود بنظرة تستوعب الصورة الكاملة فإنا لا نجد فيه شرا محضا، فكل الشرور الواقعة نسبية، فالله لا يخلق شرا محضا، وتعطيل الخير الكثير لأجل الشر اليسير شر كثير، وهو مخالف لموجب حكمة الله سبحانه وتعالى. فمثلا الشمس التي سخرها الله لمنافع عباده وإنضاج ثمارهم وتربية أبدانهم وغيرها الكثير، كم تؤذي مسافرا وغيره بحرها، وكم تجفف رطوبة وتحبس من مصلحة وتحرق من زرع، ولكن أين يقع هذا في جنب ما فيها من المنافع والمصالح الضرورية المكملة؟ فتعطيل الخيرات والفوائد الكثيرة التي يجنيها البشر من الشمس بحجة بعض المفاسد الحاصلة منها شر كثير، شر كبير. ومثل من يفعل ذلك كمثل من يمنع صناعة دواء قد يشفي العديد من المرضى ويخفف الكثير من الآلام لأنه مر. خامسا، إن إذا تأملنا في الوجود أيضا سنجد أن الخير في الكون أكثر وأوسع من الشر، بل هو الأصل في الوجود. فالأصل في حياة الإنسان والحيوان الصحة لا المرض،
والأصل في الأرض الصلاحية للعيش وبناء الحضارات لا الزلازل والبراكين. فكما يقول ابن القيم رحمه الله: من كانت نفسه نافرة من وجود الشر القليل فليعتبر بالخير الغالب عليه، وليجعل نفسه ناظرة إليه متأملة فيه. وليس صحيحا ولا مقبولا في قوانين العقل والمنطق أن ينظر الإنسان إلى الشيء الأقل وجودا ثم يحكم به على الشيء الأكثر منه وجودا. سادسا، إن الاعتراض هذا مبني أيضا على تصور خاطئ عن طبيعة هذه الحياة. فالمعترض يعتبر أن الغاية من الحياة تنحصر في الحصول على الملاذ والظفر بالخير المطلق، وهذا تصور فاسد. فحياة الإنسان ليست منحصرة في حياته الدنيوية هذه، لا بد من أن تكون هنالك حياة أخرى أكمل وأفضل وأجل، يقتص فيها من الظالم وتسود فيها العدالة والأمن. الحياة الدنيا ما هي إلا طريق ومعبر لتلك، فما يحصل فيها من تعب وهم وكدر ومشقة لا يخرج في طبيعته عما يحصل لأي مسافر في أثناء السفر. سابعا، ليس هنالك ترابط عقلي ولا منطقي بين وجود الشر وعدم وجود الله. هذا الاعتراض مبني على شيء يسمى القفز الحكمي، فوجود الشر أقصى ما يستطيع أن يثبته هو القدح في صفة من صفات الله. أما أدلة خلق الله للكون فكثيرة جدا وأقوى في الدلالة والثبوت من هذا الدليل. فالاعتراض قائم على استدلال عاطفي نفسي أكثر منه على الاستدلال العقل المجرد. فالمعترض لا يستنكر الشرور الحسية المعنوية كالفساد الأخلاقي والكذب والخيانة والبخل والجشع التي فسادها أكبر وأعظم، والتي يتحاشاها المؤمنون بالله، والتي يوجب الله سبحانه وتعالى العقاب على مرتكبيها. ثامنا، المعترضون على وجود الله وكماله بوجود الشر وقعوا في مغالطة منطقية وانحراف استدلالي ظاهر، وهو أن العالم مليء بالأفعال الدالة على حكمة الخالق البالغة وعلى رحمته الواسعة، ولكنهم أعرضوا عن كل هذه الدلائل وركزوا أنظارهم على بعض المشاهد التي لم تظهر لهم فيها حكمة واضحة، وشككوا في الوجود الإلهي والكمال الرباني من خلالها. وهذا فاسد، لأن المنهج العلمي الصحيح يستلزم أن يقاس المجهول على المعلوم، وأن يحمل المتشابه على المحكم. فحال أولئك كحال رجل دخل مدينة شديدة التنسيق، تصاميمها مبهرة، فلما رأى بعض أجزائها فلم يدرك المغزى منها شكك في وجود الباني من حيث الأصل، وطعن في حكمته وعلمه ومهارته. تاسعا وأخيرا، بعض المعترضين وقعوا أيضا في التناقض لما ربطوا بين وجود الشر في الكون ووجود الله. فكثير من المعترضين أولئك ينكرون المبادئ الكلية والقيم المطلقة، ويرون أن كل شيء نسبي، فلا توجد قيمة مطلقة ولا خير مطلق ولا صفة محمودة مطلقة ولا مذمومة. وهذا الاعتقاد يبطل عليهم استنكارهم وجود الشر، فاعتقادهم بوجود الشر المطلق هو دليل على إيمانهم بالله سبحانه وتعالى. وكما ترون، فالإجابة على سؤال لماذا لا يساعدنا الله تحتاج لتصحيح شامل في فهم حقيقة الله وحقيقة الوجود وحقيقتنا، حقيقة النفوس البشرية وحقيقة الكون وحقيقة الأشياء من حولنا. وأرجو أن أكون قد وفقت في تخميد لهيب هذا السؤال ببعض ما قلته. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم، والله عليم حكيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. والسلام عليكم ورحمة الله.